تمشي وترجع لنا جيب لنا الرسم الكاريكاتوري اللي رسمه لنا توا انيس المحرسي، اللي نحب تصفيقه اخرى عليه. انيس هو رسام كاريكاتوري وايضا يرسم الاشرطة المرسومه bande dessinée. ورينا تراه نشوف. هذايا ظاهر من هنا، هذا فؤاد لتيم، وهذا زياد الهاني، هذه ندى، وهذه نجاة، وهذه دليلة. انت هكا تراني معناها؟ هو كاريكاتير. يعطيك الصحة يا أنيس. هذا أنيس، تصفيقة على أنيس. هو graphiste في راديو IFM، تبارك الله عليه. أنيس ياسر doué. ان شاء الله باش يواصل معنا في الحصص الرمضانيه. عنده خيال واسع واكيد مازال رسم اخر نخليه مفاجاة هكا ولا يا انيس؟ اخر المناوعه بقدره ربي. يعطيك الصحة يا انيس، تحية ليك. امتعنا انا باش نحضر حويجه هكا توا، عندي ما نعمل. امتعنا بالمفاجات الهائلة. اي اما وانت خارج هكا غير لنا الاجواء شوية نتاع القعدة هذه. اي شو نمريك اللي يظهر لي.